يعيش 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 يعيش، سمونا بنغلاديش. انشيلوتي. دابا دعوة الله الدراري، العزاوة ديال المغرب، السيرينغيتيات كنحترموهم وكنعرفوهم رجال. دابا هاد العزاوة هادو اللي عندهم جلدة مدرحة، هادو اللي شي هاد فيتنس بالخرا، بعدا راه امو كانت شارخ شورة بيضاء، امو كانت كتنشر في القمح في السطح في قنيطرة، وهي تنساه في السطح ويولي عزو. اما هاد مولايا راه اقسم بالله راحت مشقره في العيون في المرود، مشى واحد الشهر ولا هكا. هادو راه والله ما عزاوه، ما كيمثلوش عزاوه. شو نو انوني مخربق شي عنصرية. شو واش العزاوه غيديروك؟ شو كيضحكوا. شو وكوز ليه مشى لي للبيت زعما تبعني. شو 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 واش انت غدير هادي مع صاحبك؟ راه درياتهم يديروها في العالم كامل، قلال والتومه عزاوه مغاربة مسلمين. هي هادي طريق الجامع اللي شادينا، غادي نتسبقوا الماء يقطر منكم وانتم بلال. عزاوه كتصليو الحمد لله. السودان حنا في المغرب غاديين كتزادحوا ليا وكتقالبوا ليا. وسمعتوا هذوك ماتريكس تما كيتقالبوا، تما وليتو 8 باش تقالبوا باش داكشي يتبدل. اش كتخربق؟ واش كطبز مع كرك؟ راك كطبز مع كرك هذاك العزوه. راه لا غنشدك في شي سانسور، قلت لك في الرباط راه غنخلي ضاربوك، راه اقسم بالله تتخرج كومة من السانسور كما درت الملولي البارح. تلاقيت معاه في سانسور في المعارف، خرج دايرها مع تحل السانسور، حيت خل انا مني طيحتو كا وقفتو عند الباب، مع تحل السانسور مع طاح ومشيت انا. شعلت كارو حقا ما كنكميش، شربت قرعه ديال الماء وانا نرش عليه الماء اللي خاصو الماء ومشيت. شو عزاوه شو مع من الدوي، واحد صبوه كحل وطوابقو كحل من الكحوليه اللي فيه هنا، الشذوذ الجنسي كلشي يدير الدراري اللوان، كلشي يدير اللوان. وتحياتي اللون احسن rappeur في المغرب، رقم 1 في المغرب، وراك مع الكوكبه الاولى، وراك مع ال top 5 ولا ال top 2 باش تنعس مرتاح اليوم في سيدي مون. عزاوه حصلتهم. شو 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 الدراري، تصور تا وجهك الله خلقك عطاك وجه باش يجي واحد شاد جنسي عزو السيرينغيتي ترمت ولا خلات تحرك كما الطبيعة باغاها تمشي، غيتم غادي كيدير بحال ود الشينويه فهمتي، ولكن هو محكم في ظروفه وكيصور بقاد فاش كيكون كيمشي عادي. واحد النهار شافت واحد الدريه كتعرفني خدامه في agence OCP في السبيطار كبير محمد الخامس في قنيطره حدا فاس، اقسم بالله حتى كتعرفتي كيلوز مع ما كانوش كاميرات. لا ما تصوريش. شوف باش يجي واحد يدير لك وجهك عند حجره، هادي راه تكون اسير في اسرائيل وما يديروهاش لك. الزمنه الزب سير والله لا باقي جاوبتك بالله. إذا كنت من المتابعين اشترك الآن في القناة، اشترك الآن في القناة ديالي ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل.